سبحان الله ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. سبحان الله. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله. سبحان الله. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. سبحان الله. لهم مغفرة وأجر عظيم. سبحان الله. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. سبحان الله. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. سبحان الله. والله